السلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. كما كتشوفوا هنايا غادي نخدم معكم هاد المكرامي، هذه كيقولوا ليها ظهر الثعبان. هنا كتخدم بجوج الالوان. المهم كتدخلوا نتوما تشوفوا اللون اللي عجبكم، كتدخلوا عليهم ال dégradé ديالو. تبعوا معايا الطريقة وما تنسونيش من like وتخلوا لي تعليق وتشتركوا بالقناة باش توصلوا باي جديد ان شاء الله. هنايا غادي نخدمها معكم بهاد الالوان هادو. عندي هنايا الموف وهنا blanc cassé. غادي نقطعوا الخيط، غادي نديرو جوج خيوطه، غنقطعوهم على حسب الطول ديال الجلاوه ولا ديال القفطان ولا ديال القميص ولا على حسب الطول اللي بغيتي. انا هنا غادي نقطع غير باش نوريكم كيفاش كتخدم. المهم انت كتدخلي على هكا ولا كتدخلي هكا، راه باينة الطريقة، بينتها لكم في الفيديو الاولاني كيفاش. هاد الخدمة هادي طلبتها مني جارتي، شافتها قالت لي عافاك الا ما خدمي ليا الجلابه ديالي، وخدمت لها هادي عجبتها وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. نتمنى تكون الخدمة واضحة. هنايا كنشدو كما كتشوفوا 4 الخيوطه، ها جوج وها جوج، وكنعقدوا العقدة الاولى باش كنثبتوا الخدمة. وسمحوا لي على هذا الصداع، داكشي علاش انا ما كنبغيش نخدم وكندير الصوت على حسب هذا الصداع هذا، حيت انا ساكنة حدا الشارع. هنا غادي نوريكم غير البديه وغادي نكمل معكم في هذه. هنا البديه كتدخلي الخيط بهذا الشكل هذا، يعني الخدمة ديال البديه ديال المكرامي، غير المكرامي مخدوم الصابره مبرومه، كيقولوا ليه البريم او الطرسان. كنحطوا الخيط بحال هكا وكندخلوا هذا الخيط من التحت، وكنحاولوا نزيرو مزيان، وكنعاودو نديرو الخيط من الفوق والخيط الاخر من التحت. وكنبقاو خدامين بهذا الشكل هذا حتى نكملوا. نتمنى تكون الخدمة واضحة لكم. مرة مرة عودوا جروا بحال هكا باش تجمع لكم الخدمة، تجروا هاد الجوج وتدفعوا هكا باش تجمع لكم الخدمة. غادي نكمل وغادي نرجع لكم. هنا كنشدو اللون اللي غادي نضيفوه. هنا شديت هنايا blanc cassé، غادي نعقد من هنايا، ندير عقده عادية كما كنعقدو بحال هكا، وكنحاولوا نعقدوها تكون العقدة لتحت. ونحاولوا نثبتوها، وغادي نخدموا الخدمة اللي كنا كنخدموا نيت في هذه الخدمة هذه، غادي نخدموها حنايا من الفوق كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه، ونحاولوا نزيروا مزيان باش تجينا الخدمة متقونه. ديما الا خدمنا الخيط من الفوق المرة الاولانية، الجهة الاخرى كنخدموا الخيط الاخر حتى هو من الفوق باش كتجينا خدمة مزيانه. طفات ليا الكاميرا كنسحب كنصور. كما كتشوفوا خصكم تزيروا مزيان باش تقاد لكم الخدمة. نتمنى تكون واضحة لكم. دابا غادي نكمل معكم في هاد الخدمة هادي. هنا كما كتشوفوا غنكمل معكم هنايا في هاد الخدمة هادي. كما كتشوفوا هنايا راه دايرة الخيط هنايا طويل، يعني طويل بزاف، داكشي علاش درت لكم بديت لكم هنايا باش تعرفوا الطريقة، وغنكمل معكم هنايا. الا بتخدموا هاد المكرامي حيت هو كيبغي تعودوا تزيروا مزيان، ديروا شي لصاقه هنايا ولا شي توب على حساب باش ما يطيبش لكم الصبع ديالكم. انا ما دايراش على حساب حيت كيعصبني ما كيخلينيش نخدم على خاطري. كما كتشوفوا كتجي خدمة زوينة وكتجي متقونه، كتكون بحال التحت بحال الفوق. هنا راه خدمت معكم الطريقة قبل ما نكمل غير باش نوريكم. ما هي في الاصل خصك تكملي الخدمة الاولانية عاد كديري الخدمة الثانية باش ما يبرزطوكش الخيوطه. انا عندي عادي، ماشي مشكل. غير هوايا الا كنتو بتخدموا بحال هكا، غير هو خصكم تعقدوا الخيط من الراس ديالو من هنايا باش ما يتحلش ليكم. تاخذوه باش ما يتحلش لكم الصبرة. نتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ولا عجبت شي واحد شي زواقه يقول لي في ال commentaire ونديرها له.